السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم واعر غادي يعجبكم، وهذا الفيديو بالخصوص ما خاص ماما تشوفه وغادي تعرفوا علاش في نص الفيديو. المهم دوزوا معايا صباح من الصباح حتى العشية، مشينا دوزنا الماراطون، كان المود ديال الضحك. المهم غنخليكم تشوفوا نتوما الفيديو بشوية عليكم. الا ما تنساوش الا عجبكم ديروا like commentaire، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه. صباح الخير عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ما نطولش لكم بزاف، راني زربانه. اليوم عندنا ماراطون ديال 15 كيلومتر. دابا راه 7 ديال الصباح، خصني هادشي اللي نعست به البارح، خصني نوجد راسي دغيا باش نمشي. ودابا راه اصلا déjà تعطلت حيت غنمشي غير في الترام، غادي نمشي غير في الترام و8 غادي يبداو اصلا. ما نمشيوش، راه ما نشوفش مزيان حيت البارح من عشي واحد الحالة ما عنديش شحال تشري مولفه نجري. انا صراحة كنت كنجري غير من بعد صافي درت وما بقيتش كنجري. شوف فاش كيخرج انا مع الطريق غادي نشوف ليا ماشي مشكل. المهم normalement غنوريكم شنو عطاونا. كيخصنا نجريو بواحد الحوايج عطاهم لينا، واحد ال dossard اللي كيكون كلشي كيجري به، عاد عطاونا تونيات ديال الخدمة باش comme ça الا بغينا نتصوروا بالتصاور نكونوا باينين. انا غادي نلبس هذاك اللي كنجريو به، غنعلق فيه هذاك ال dossard، ولكن ماشي دابا نديه معايا حيت ما عنديش الوقت. خصني ندير les grandes sites، ماشي دغيا نديرها وصافي. غادي ندير العكر، لا العكر غنديرو صراحة غندير غير crème solaire صافي، وشوية ديال العكر. هي ال sachet اللي عطاونا ديال ال sport، فيها ال dossard، فيها واحد البروتين، biscuit protéine فيه 26 غرام، هذاك كلشو النهار اللي خدمت فيه هذيك كليتو. عندنا فيها واحد الغبرة ديال البروتين زي كنديرو مع الحليب ولا مع الماء. وعندنا فيها les dossards اللي قلت لكم، هي تيشيرت، وهذه هي فاش كتكوني غادا كتجري كتعرفي الرقم ديالك. خصني حتى نمشي للطرام ونلصق ما لصقاش. ها هو البروتين اللي قلت لكم. وكاينين les bons d'achat، كاين ديال 20% وكاين ديال 10% بجوج عطاوهم لينا. من les magasins هكا ديال بيسبور واحد ال magasin اخرى. الا كان شي حاجة بحال هكا ديال ال sport، بغينا شي سبرديلات ولا شي حاجة. شوفوا انا راه يعني انا ما كنتقاداش. غادي ندير هنايا sunscreen ديال Eucerin اللي قلت لي ديك المرة خوتي. بسم الله. غنكتا صراحة ما كرهتش نديها معايا حيت كاينه الطنطينه. ما كانش يسحب لي غادي يكون الصاد اليوم النهار اللي غنجري، وما كيسحب لي كاين الصاد والله ما نشارك. عندنا حتى هو البنات قلتوا لي هاد ديال Eucerin زوينة، انا غادي نجربها ونقولها لكم. قلت لي راه زوينة غير هي غالية شوية، بصح انا خديتها ب 200 درهم من المول. ما عرفتش واش زرفوني ولا لا، حيت كيكونوا زايدين في الثمن صراحة، انا عارفه القضية. حيت باني غدا غنمشطهم. وهنايا غندير قلم ديال الفم صافي. حنا من بعد ما درنا شوية ديال السر بزاف ديال السر العشويه يلاه. هنايا عندنا حتى هاد la bande هادي، عرفتش كيفاش غادي تجي، شنو غنديرو لها بحال هكا. زوينة. ماشي ديال بصح ما عنديش الوقت دابا، ما عنديش. المهم هنايا خديت ال sac، فين هو ال sac؟ خليته برا صافي. ها هو ال sac اللي جبت. المهم غندير شوية حيت باقي كلشي ناعس. غنديرو هنايا. دابا المشكل ديال الفلوس، والفلوس فين غنديرها حيت غنجي ما عرفتش. المهم غنخشي، ما عرفتش، ما يمكنش نخشي. غنهز معايا 200 درهم ونهز معايا la carte ديال الدراهم و 200 درهم. نشوف نديرهم فواحد شوية صغير كاين عندي في السروال. voilà درتهم فواحد شوية صغير صافي. شوفوا الحطه، ولكن ما غاديش نخرج بحال هكا، غنلبس شي حاجة من فوق مني. شوفوا تشعلبت. صافي هنايا غنخشي فيه الليل. وهذا ال sac غنخليه عند صاحب station اللي كيكونوا في الترام. غنقول له المهم خشي لي هذا عندك. مشيت للترام ونقادو نمشي نلبس التقاشر ونخرج. تعطلت. اهم حاجة شنو هي؟ ستيكه ديال العرق نسيتها. غنخليهم يجيو من الاولين بلا لي طري ليهم. صافي غنشدو هذا بحال هكا. صوبوا. Parlement. Station Parlement. صافي شكرا. عاود حتى نوصلو. تلقي لي الشعر. ما درناش حتى فوتو معاهم. راه ما بداو صراحة، بداو. حنا باقيين معطلين. ودني شحال عمرها 5 باقي لهم تحت اللاروب. كلها واقفة. الماء الماء الماء، عطيونا الماء. بقى 1 كيلومتر. 100 متر. قرر وصلوا. شحال؟ علينا ويلو. كبيرة. هنايا كيعطيوك قرعة ديال الماء، يعطيكم شوية ديال الكاجو، شوية الكركالوز، بسكوي. داكشي اللي جرينا نرجعوه. بنانة بينينا والله الا. قرعة ديال الماء كبيرة، هادي راه شربتها وسالات. هنايا هذا جو ديال البيع عاوتاني. باقي شي حاجة؟ ياك سي غابي صغيرة دير لك دابا نغسلو وجهنا ونديروها. راني خدامه معاك تخلصيني. I see you say the matter. I such a big I such a big Bailando, tus latidos aceleran a mi corazón. Qué misterio, qué ironía, no puedo evitar. Solo que pensar se acelera el pulso. Ya, me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos se tienen más. Estoy preocupado si me apuro. صافي يا صافي. أو كنا aquí. Vaya. No صافي. Sube, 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 sube. Quiero bailar tu pelo, quiero ser tu río. صافي سالينا. هما صراحة باقيين تما خدامين ولكن حنا سالينا. ها؟ بقاو يديفولا بس خوات الدنيا. غادي ناخدو الترام، غادي نمشي للعيدية نضربوها. غتشوف ماما تتفرج في هاد الفيلم غتندب باش ما قلتهاش لها. Mini vlog حبابي صحابي. والله على جو شحال زوين. واو، ما هذا؟ الدنيا عامرة. غنجلسو صراحة، غادي يضربنا شوية شي 7 الماء هكاك، 7 الماء نحيدو العين باش غدا نرجع للخدمة مزيان. العين اللي شدات لنا في الماراطون حتجرينا مزيان، حتجرينا مزيان. مشينا الرجل مصبغه ورجل مصبغه، داكشي علاش ما غاديش نقدر نخشو، ما غاديش نقدر نحيد السبرديله، تندخل وسط الرملة باش يتغسل رجليا في الرملة. ما بياش ديك الشوه اللي دايرة في الطفار، رجل فيها ورجل ما فيها. الله، صراحة البحر واعر ونقي، vraiment نقي. ما كان كيسحب ليا خايب، تيدي غتدخلي ليه غيديك، وحق الله قسما بالله. بخوص ماما كتقول لي خايب عين دير، بخوش في الفيديوهات كنقول لك كي غتدخلي ليه غيديك، ولكن طلع زوين صراحة واعر. صافي تشربخنا غير شوية وغادي نشفو دابا. تشربخنا شوية، تشربخنا بزاف، حنا ولينا كي الحوتات قلنا تشربخنا. ماشي 7 الموجات، راه 70 موجه ضربتنا. ناخذ هاد الكريكيعات ديال الماراثون قبيلة ما خليتهمش، 2 بيموات عطيتهم وهالكركاع ناكلو دابا. سالينا ودابا غادي نمشيو الى لقينا فين نفطرو ان شاء الله، حيت باقي ما فطرناش. شوف شعري انا واخد شي زوين واخا هكاك بصح. شوفوا واش عندهم الفطورات. Petit déj normal, jus d'orange frais, eau, boisson chaude, pain au chocolat, beurre miel et fromage. Original, jus d'orange, boisson chaude. Spécial crêpe، crêpe au choix، boisson chaude ولا jus بزاف 65 درهم، فيها غير هاد 2 حوايج. ولا بغيتي انا بغيت الفطور في البيض 75 درهم. بزاف too much. لا خاصك الهوا، فين هو الهوا؟ غتكحليها الا كان حالته. الشميشه راه كنا فيها مصباح وحنا كنجريو في الشميشه. خلاتها وحده قالت لهم vitamine C. شكون كتعرفي كلشي انت، سيري الله يمسخك. المهم هما جابوا لنا كارت فيها ناخذ كلشي. هذا هو اللي بان لي مزيان، فيه boisson chaude، jus d'orange ولا orange carotte، crunch wraps، jambon fromage، omelette nature، fruits، granola، داير 90 درهم. وكاين هذا pour 2 personnes ب 140 درهم، حتى هو زوين ولكن ما فيش بزاف، ما فيش زعما بزاف ديال le choix، فهمتي. هذا فيه زوين، فيه كرانولا وداكشي، sinon عندهم كلشي. تاخدي انتي البلدي. صافي نفطرو ونطلعو في حالنا للترام. ها هو الفطور ديالنا جا، باقا غير قهوة. هذا هو ال brunch اللي خديت انا ياك، بعصير الليمون، باقا قهوة والغرانولا. صاحبتي خدات الخبز بالبيض، هذا فطور بلدي، كيكة وحريشات وبطبوطه ومسمنه وعصير الليمون. براني وعيتني وجات صاحبك اتاي. سخون، c'est normal، صافي كل السكر ما كنسيحوش. شنو الطريقة الجديدة كدير السكر باش ما بنينة بصح. هذا الأسمر كنلاقي الليمون. البيض بنين بحال مطيبه ماما. نحن ما كاينش راه غالية، قلت لي ماما دايرة شي 140 180. هاد الصغيرة خذي انا شي حاجة من عندك ولا اللي بغيتي خذي. صافي. صافي هنايا تشلبخنا فطرنا وغادي راجعين في حالنا. داز نهار واعر بزاف بزاف الحمد لله. وكانت الشمس قاصحة الصراحه. مهم تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. خليت لكم الراحة وما تنساوش ديروا like و commentaire. Bye bye.